السلام عليكم. فاصل ونواصل. كنحاول كل نهار انني ننشر الخير والسلام والطمانينة ما بين الفنانين. اللي مخاصم نصالحوه، واللي مصالح نخاصموه، واللي ما عنده فيل نزيدوه فيله. نجم هذه الحلقة هو النجم الاغنية المغربية عبد العزيز الستاتي، ما عمرنا شفناه مقلق وكاعي. اليوم غادي بخ الدم. فاصل ونواصل. مراد وطاقم العمل كيتصلوا بالضيف وكيعلموه باش يحضر معنا البرنامج رمضان شو، talk خفيف ظريف اللي فيه كيشارك مراد الفطور مع الجمهور. ومن خلال هذا البرنامج كيطلب من الضيف انهم يوهموا الناس انهم صايمين، واخا هما مصورين البرنامج قبل رمضان. الضيف كيجي مع اللي ما به باش يحضر في برنامج شو، ولكن اللي ما عارفش هو ان مراد غيطلع عليه في كل فاصل من فواصل البرنامج. وفك يا من وحلتيها. مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من حلقات برنامج رمضان شو. هاد الليلة غادي نفطروا مع نجم الاغنية الشعبية عبد العزيز الستاتي. فاصل ونواصل. عبد العزيز الستاتي من افضل المغنيين اللي كاينين هنا في البلاد. مرحبا بك، تفضل. شكرا. نهار كبير هذا السي عبد العزيز، تفضل اخويا. شكرا سي الشعبي، شكرا للبرنامج. لا علاش ما صفقتوش؟ ندوزوها ولا نعاودوها؟ واش بان لك السي؟ نعاودوها. لا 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 ماشي ندوزوها كاع، ما عندكش مشكل انت. تنديروا لهم علاش يصفقوا علينا؟ دابا باقي ما دايرين حتى حاجة حنا. صفقوا شوية جيهم كروازين اللي برا جايين محافظين شتوما ولا كيفاش؟ هذه راه كارثة هذه. غير واحد القضية، ال concept ديال البرنامج كنديروا براسنا صايمين، كنبقاو نهضروا، كيأدي الاذان وكنفطروا، و même temps حنا كناكلوا كنفطروا. يلاه سي. الله يا ود. يلا. حنا راه كاع داك التصفاق راه ودنينا ضارينا بالتصفاق ديال السي. سي عبد العزيز الستاتي، قل لي مؤخرا شفناك انك غبرتي، هل لهذا علاقة بالكاريزما ديال الستاتي انه ما بغاش يبان؟ كانت ازمة ديال كورونا 3 سنوات. نعم، ولكن كاريزما خلطتها مع الازمة لا علاقة. لا ما كاينش داك الشيء، انا ما خلطت حتى حاجة، باقي ما خلطت والو، غير سولتيني غادي نجاوبك دابا. قول لي سي عبد العزيز الستاتي، اليوم دوزتي اليوم رمضان، دوزتي النهار صعيب لا؟ شوية، لان اليوم ضليت في المزرعة ديالي وهذا، كان نخدم شوية تما وكان نزرع وهذا. كذاب. عفاك. لا خويا خلينا نصوروا، الله يرحمك. شتي دابا؟ كنعرفوك معقول. خلينا نصوروا عفاك. خليو الماء يدوز، ما بغيتو نسكتوا. plombier انت، خلي الماء يدوز. plombier اكثر من plombier هذا. السي عبد العزيز الستاتي، بغيتي دير واحد التريو مع البيغو سعيد الصنهاجي؟ درناه هذاك. حيت انا جاب شفتو هذاك الفكرة. عمل كان دون المستوى. الغنى حنا ديالنا هو اللي ما مزيان. شوف انت دابا شي تسير دير فيه دابا مزيان ياك. واعر. انا كندير ال buzz، انت ما كديرش ال buzz. اش قربك الراب اصاحبي؟ خليك في الشعبي. لا عفاك عفاك. اش هادشي الراب؟ عرفتي اش قلنا فيه بعدا؟ راه قلنا فيه اغنية زوينة هذيك، الا لا كلشي ولا غالي، اسمعها واقيلا هو لا. غنيها غنيها. الا لا كلشي ولا غالي، تمارات لا اقاري دوري لي شت. شنو هي؟ اي ديك. شكون اللي غيدير شت؟ عفاك عفاك، شو تسكت. اقل لي على هذا الله يرضيك تيخرج برا. نعاودوا، ça tourne ça tourne، 3 2 1 et موجود موجود. بيتزا. انا موجود، انا موجود، فاش بركت هنا راني موجود. كمل كمل. الا لا كلشي ولا غالي، تمارات لا اقاري دوري لي، المسكين ما حيلته الكرا ولا crédit l'épicerie، وداعيات المراة على الصير وحليب الدري. طولتي بزاف السي عبد العزيز. طولت. فين عندك المشكل؟ قطع. تواجد. واجد انا. تقولها عاوتاني اللي قلتيها قبيلة. سي عبد العزيز، واش عندك شي مشكل مع الجمهور؟ وراه بداوي معاهم كلهم. واحد قال لي راه تخرج تدخل بلاتي تتخرج وغادي نوريك الراب كي داير. انت اللي صاحبي قال لك بلاتي. لا هو اللي قالها، انت اللي هددتي. انا سمعت انت اللي هددتي. كيفاش هو اللي هو قال؟ اللي هدد، هو اللي هدد. الا وقعت له شي حاجة انت راه المسؤول. سمعت راه وحده هذيك البشنيخه راهي ولا ما عرفت داك الشيء. شنو دابا كتعايرني؟ دابا صافي انا ما انا دابا ما عايرتوش، هو كيهددو، هو هددو حدا كلشي حدا لا الجميع. ولكن ما تقولش لي فنان. لا ما يهدوش. حدا هذيك لاله العيالات وصفقوا هذه لا. تطيح بيا، انت فنان مقتدر وانا غير قد هكا. ماشي خدمة هذه. لا لا لا، شوف اعتذر لها. حيت اعتذر. انا غير قد هكا، انت يا زعما فنان كبير غادي تحقرني انا. اسمحي لي لا. صافي صافي اسمحي صافي، ما لي. كاين حتى مشكل، صافي. اسمحي لي. اسمحي لنا، الله يرحم الوالدين، اسمحي لنا جوج لسان ما تديش عندنا، الله يرضي عليك، اسمحي لنا. 3 2 1 et سي عبد العزيز الستاتي، علاقتك بالفنانين والفنانات المغربيات؟ مزيانه. شكون هي الفنانة اللي كتوقع انها تجي ضيفه معنا هنا؟ تبغي تكون ممثلة ولا مغنيه؟ كلهم نتمناهم يكونوا معنا. قولي اسماء اللي مثلا شكون اللي جات في دماغك؟ كاين بزاف. لا لا، بغيتيهم ما كلهم، نقدرش. حنا راه جبنا لا، لا. وحده. عرفتي، جيبوها نشوفوها، مرحبا. كيفاش نشوفوها؟ راه فنانة هذه، كيفاش تشوفها؟ نشوفوها تبرك قدامنا حتى هي ونديسكيتيو معاها او نهضروا معاها وتخلقوا معاها اجواء ديال رمضان، علاش لا؟ نعم. المهم في الحقيقه واش انت بغيتي ديسكوتي مزيان؟ لا لا، نهضروا شي ديال الهضرة. لا لا، بغيتي ديسكوتي ندخلوها دابا ولا نخليوها حتى الفقرة الجاية؟ وشوف انتم، راه حيت هذا الكرسي خاوي. لا، حيت غير عمر هو الضيف كاين شي المفاجأة. ضيفه، تمام، مرحبا، مرحبا. اذا نجيبوها نديسكوتيو معاها، ماشي مشكل. ماشي مشكل. شوف شوف، حيت هي بقات كتسنى العشية كاملة، نجيو نعمروا بها فهمتي؟ مرحبا، لا لا، اختنا حتى هي تجي، مرحبا، ناخذ وجهه النظر ديالها. C'est bon، 3 2 1 et رحبوا معايا الفنانة فاتي جمالي. سلام، ça va؟ سلام. بخير. الحمد لله. معنا فاتي جمالي لاول مرة في هذا البرنامج، ومعايا سي عبد العزيز الستاتي. فايت منكم تلاقيتوا، ولكن قول لي قبل ما نسولك هذا السؤال، واش عندك شي مشكل مع الجمهور؟ حيت تصفق عليها هي بزاف وانت ما تصفقش عليك. وهي خصنا نحترموها، نصفقوا لها، عندنا فنانة كبيرة ديالنا. انا بالنسبة لي انت افضل لي منها، علاش؟ لا. انت فنان لا لا. كبير. لا. مراد. Oui. Rectifie micro عافاكم. واخا، لا، حيت غنتعطلوا بزاف، حيت راه باقي ما بديناش الحلقة. اش كديري؟ ملكة الجمال قال لك ديال حب الملوك ولا ما عرفت سريع الكتان. راه في راسك، راه معمر بها، انا في راسك راه معمر بها. لابسه بيجامه، لا زعما بحال اللي جاية من البيت نعاس لهنا، انا بحال شو ما تدوز بهذيك. الشيء الله يهديك. شو ما تدوز ما فيها. عمرني شفتو انا بحال هاد الحوايج هكا. دخلنا النميمة ودي رمضان هذا ودي ما بغيناش نهضروا في هاد السيده، ما بيننا وبينها الخير والاحسان. والله الا اول مرة كنشوف انا هاد السيده. معروفه، قال لك جاب لي المخرج، قال لي دخلنا بالله. معنا بطبيعة الحال نجمه الاغنية المغربية والتمثيل فاتي جمالي. Ça va؟ ما كتعرفش بطبيعة الحال فاتي جمالي؟ كنسمع بها ومعروفة على الصعيد علاش الوطني. كتكذب؟ يلاه سمعت قلتي ما كنعرفهاش. لا لا لا، قال لا لي لا، هو بغى يدخل لي لهاد النميمه، حتى اللي قلتي لي شو هذه كي دايرة وهذا. انا قلتها لك. قلتيها لي هو باش. ودابا انت ما كتعرفنيش؟ كنعرفك. قلتي لي ما كتعرفهاش. لا. لا، قلتي لي ما كتعرفهاش. صداع سي. لا لا. حشومة. هو كيبغي يضحك، كيبغي يضحك. لا، تضحك ما ضحكت معاه حيت في نتوما الاول. ديما كتحقروا، فيما كتكون شي مراة كتحقروها. بالعكس، امي مراة واختي ولكن مرأة. الا كان ما كيعرفكش عادي، زعما شكون انت كاع باش تكوني زعما لا عادي لا ما كيعرف. لا لا، سي كيعرفني هشام، فايت مصيفط ليا des كنعرفها. messages. ويلي. لا لا، شنو كيفاش؟ قالت لك صيفطتي لها message في انستغرام. كلشي كيعرف. عافاك السي عبد العزيز الستاتي، كتعرفها بطبيعة الحال، فنانة معروفه. هي مغربيه. نعرفها. نعم، شنو الاعمال اللي دارت؟ والله سيدي ما كنتش حاضر هاد الايامات، انا كنت مسافر، ما كنتفرجش في التلفازه بزاف. شحال وانت مغيب؟ زعما كنتي مسافر مع باش دوزات. مغيب، ضاربني موطور، تقول لي انا مغيب. مراد، علاش عيطتي لي انت في الاول؟ انا مضيعة وقتي، كل حلقة كاين ضيف ماشي جوج ضيوف. ما تغوتيش عليا الله يرحمك. نغوت عليك. خلينا نكملوا. دابا شكون اللي دابا حسن البرنامج. ليك، انا ولا هو؟ بطبيعة شكون الحال غيجيب انت، لك؟ ولكن انت كديري ال buzz، هو راه هرم من اهرامات الاغنية الشعبيه. ايوا صافي، راه يحصل لكم الشرف بجوج تجلسوا معايا. يا لا لا، والله العظيم هاد الايامات راه هذاك الشيء اللي كاين. ايوا راه هادشي اللي كاين. على هما هادي شنو أنا الفرق بيننا وبينهم؟ هما لقاوها سهله. شكون كان كيغني في ذاك الوقت؟ حنا راه كنتقاتلوا باش نوصلوا. دابا 30 عام ولا بلاتي. 40. بلاتي بلاتي، خلينا نجاوبها الاخت الكريمه. دابا قلتي حنا ضربتي لنا داك الشيء اللي درنا حنا كله ماشي ب zéro. ضربتوا لك في ال zéro، وقتكم كان ساهل. ساهل. شكون كان معاك؟ بنتي انت. بنتي، ولدي هذا ماشي بنتي. تاش من بنتي؟ انا رديتيني دركا بنتك، لا. عندكم عقده ديال les jeunes. لا. وصاحبه فاتي جمالي، واش حنا غنبقاو السؤال هنا والسؤال ليه؟ وسمحي لي يا فاتي جمالي، انا ما جبتكش انا. غديروا؟ اصلا انا جايبك المخرج. غتسمحوا لي. انت مذيع انت، حيد حيد. حيد يحقر عليك ماذا حنا. لا، وانا كنهضر معاهم تحبستيني. ضربوا صاحبي، حشومه صاحبي، واه يلا. واش صاحبي حنا مكبرين بها وجايبين البرنامج صاحبي، علاش حبستيني؟ علاش؟ شي بحال هاد النوع اللي كنعرف ليه. الضرب مع مرة صاحبي، حشومه. دخل دخل اخويا، دخل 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 دخل، لا حفظك، دخل دخل. ياك. اسي، دخل الله يرحم بك سوق راسك. شكون؟ انتوما غير فاتي جمال اللي كتعرفوهم، ما كتعرفوش الفنانين الكبار ديال بصح. شكون السبب؟ شوف جلس اخويا ستاتي جلس. انا راه عندي الربح معاك انت ما عنديش معاه هي. تخوا عافاك عافاك عافاك. وقول لها تجي باش تصور باش نساليو هاد الحلقة. ودابا راه بقات نوبتي انا، راه والله العظيم تنقعد هاد المصيبة هادي. وصاحبي انا كندوي معاك انت كتقول وانا ما دافعتيش عليا. خرجنا من صوابنا السي مراد هذا وخلينا نكب لك نزيدك شوية لا الحريره. صافي بارك عليا. نعم بارك. مرحبا بك السي عبد اكثر من العزيز. هاد الحريره اللي درتي لنا تمرمدنا قدامكم ياك لا؟ شوف عبد العزيز كاين مشكل. معنا جمهور بغى يطرح عليك اسئلة. شكون اللي بغى يسول عبد العزيز ولا فاتي جمالي؟ نعم تفضلي. الخال ديالي كان عاود ليا عليه مني كنت صغيرة، والخال يعني ديالي تعقد نفسانيا بسبب واحد الحاجة كنتي درتيها له الا عقلتي في الدوار فين كنتي ساكن. كان هو دايز وما في حالوش وكان محتاج ذاك النهار، وانت تبارك الله فنان مشهور وعندك زعما يعني مدخول وراك عارف تبارك الله، وقال لك انا ما عندي ما ناكل الله يرحم لك الوالدين انت فنان ديالنا عاوني. عطيتيه 300 ريال شي 3 سنين هو هذيك كتطلع فيه وتهبط. هذيك الساعة 300 ريال كتشري بغلا بنيتي في ذاك التاريخ هذا. عرفتي اش التاريخ اللي تبقى فيك الحال عطاك 300 ريال، راه الساتي راه درهم ما كيخرجهاش، راه عنده الزهر عطاك 300. 80 لا كنخرج ماشي ب 300. نعم 300. واخا السي عبد العزيز ستاتي، انت من الفنانين اللي ربما كتخاف على الصورة ديالك، واش تبغي تدوز مع فاتي جمالي؟ ليا شرف كبير، شرف ليا. تبغي تدخلها معك مثلا؟ شنو هي كتخاف على الصورة ديالك؟ زعما ما يبغيش يتكلاشى معك بلاصة راه واحدة. طيحتي بيا بزاف بزاف مراد، راه بزاف. لا حيت هي فنانة ربما كتغني كتمثل كدير شي حويجات. وانت تقد على الخدمة اللي كنخدم. شنو كدير هي ترى زعما؟ برنامج وكتفتف. والله الا بصح الصراحة. والساتي يا صاحبي واش لا؟ والسي عبد العزيز معكم اصاحبي نبقاو حنا نضحكوا حنايا دائما هكا. شنو بغيتو هذا الشيء يعجبكم انتم كيشرفكم هادشي غيدوز في التلفازه عيب. واسمح لي الساتي درتي فيا انا. والسيدة صاحبي مسكينه دارت السيدة السيدة ما دارت والو مسكينه عيب كاع. قلت لها عندك الحق عبد العزيز. عندها الحق وعندها جوج تحترم اصاحبي. علاش مال منين جات هاد السيدة؟ واش بغيتي حنا نقلبوا نشقلبوا حيت انت تصرتي. الله يهديكم والله يهديك، راه خسرنا راه حنا ما جايينش نبانوا هكا بهذه الطريقة هذه. لا اسمح لي بحال هاد البرامج ما تبقاش تعيط لي اخويا عشابي من اليوم. الله يرحم لك الوالدين. السلام عليكم. وحتى انت السي ستاتي حتى انت جيتي منه. حاشا حاشا. كنتي داير قبل ما ندخل انا للبلاطو. انا درتي لا. قبل ما ندخل سمعتكم. انا كي قاد لي السيد في الميكرو كنسمع فيكم وكتهضروا كتعايروا فيا. لا هو اللي عايرك. ما قلتي والو، قلتي لابسه بيجامه. ما قلتيش لابسه بيجامه. والله الا هو اللي قالها بالله. بيجامه تقدر تشريها؟ لا ما قلتيش لي لابسه بيجامه. لا وتقد عليها، انت اللي تقد على قلتيها، فلوسها. انت اللي قلتي ما قلتيش لي. لا ما قلتيش لي لابسه بيجامه وما عرفتش لا انت اللي قلتي لي لابسه بيجامه وشو ما تسحب راسها وكذا. قلت لك اودي خليت السيدة ياك. شكون هذا الخيل هذا؟ فينا علاش كتصور؟ علاش كتصور؟ حيد التليفون، عرضك التليفون، عرضك التليفون، حشومه صاحبي، عرضك التليفون، والله عرض التليفون. لا حيد لي حيد لي. فاتي جمالي انت فنانة من الفنانات اللي طالعين وبقوة، ولكن عبد العزيز ستاتي قصنا درجه الصبر ديالو والتحمل ديالو، تحملنا بزاف. تحية لعبد العزيز ستاتي.